I count 'em. I got rules, I got bread, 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 up and down, bread, up and down, right, bread, up and down, open, open. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا متابعي قناة رشيد ولا، مرحبا بكم مع فيديو جديد تتم للجانب التطبيقي حول برنامج سكراتش. إذا في الفيديو الأول شرحت شنو هو بعض لبنات الأوامر في برنامج سكراتش. إذا شرحنا شنو هما مترجم أو ليزيفينمون يعني الأحداث، كل واحد شنو هو الدور ديالو، وبالنسبة للموفمون يعني الحركة كل واحد كل لا امر اش كيصلح شنو هو الدور ديالو. اذا على بركه الله اليوم غندوزو لي زابارونس الظهور وما يسمى بالظهور. اذا دائما مع نفس الرمز ديال سكراتش، يقدر تبدل انت الا بغيتي تبدل لاتان. راه شفنا في فيديوهات اللي دازو قبل كيفاش نشرحو كيفاش دير باش تغير لاتان ولا الكائن اللي بغيتي انت. اذا هنا نبدا على بركه الله. ديما كنحطو هاد لي زيفينمون باش كون لو درابو فيري كليكي، يعني ملي كنوريك على هذا كيتافيكتي ليا البرنامج او المشروع ديالي. اذا انا نبدا على بركه الله. اول لبنه في لي زابارونس والظهور هي ان انا كنكتب دير هالو بوندون دو سكوند، يعني هذا كنقول ليه يبين ليا، غير يبين ليا ماشي يقولها اوغالمون، وانما غير كيبينها انه يبين ليا هالو. ولا اي حاجه بغيت نكتبها انا، مثلا بغيت نكتب بونجور، كنكتب بونجور كنقول لها بوندون دو سكوند، يعني في 2 دقائق غيقولها غيحيدها، غتحيد بوندون دو سكوند في 2 ثواني غتحيد. اذا هنا كنتحكم انا في عدد الثواني. بغيت ندير عاوتاني 4 ثواني راه غندير 4 ثواني مثلا. اذا غندير 4 ثواني باش تبقى هاد بونجور كتبان 4 ثواني. اذا ملي غنافيكتيو كتبان لينا ان هاد بونجور هنا كتبان لينا في الشاشه بوندون 4 ثواني. اذا الا غيرتها راه كتبقى الا درت مثلا 2 ثواني اللي كانت، اذا غير غنوريك عليها غتبان واحد شويه وغتحيد كما كنشوفوا. اذا انا كنتحكم في عدد الثواني على حسب الديالوج اللي بغيت ندير انا. مثلا هنا دير غالا وبلا ما نعطي انا مده، يعني كي ياخذها هو وازر. مثلا هلا يقول بونجور بوندون 2 سكوند، من بعد يقول هلا. اذا حنا كنشوفوا بونجور غدوز ديك 2 سكوند غي يطلع ليا هلاو التحية. اذا هلاو كتبقى كيقول هو هلاو، ما غاديش يحيدها، يعني كتبقى تنقول ليه انا حيدها. اذا كتبقى ما كتبقاش واحد الوقت، يعني كتبقى ديك هلاو صافي. هذه كنستعملها مثلا الا بغيت انا ندير شي ديالوج على شكل صور ونسكاني اني ديك هلاو باش تبقى تما كيما هي. اما الا بغيتها تحيد راه كنتحكم انا في لي سكوند. بونسي، هادي ديال بونسي نحيدو هادو ونهزو هادي ديال بونسي. اذا هادي ديال بونسي انه كيفكر في ديك هم، مثلا يقولها على حسب لي سكوند اللي بغيت انا. مثلا هنا يفكر نشوف ديك هم نيس. اذا هو كيقولها. بغيتي يفكر في شي حاجه اخرى، مثلا بغيتي يفكر في شي حاجه اخرى، يفكر مثلا في ميزون وتكتب ميزون تما. هيا بغيتي تفكر في ميزون يعني في الدار، هيا غتكتب ليا ميزون بوندو 2 سكوند، يعني كنتحكم انا في لي سكوند. بغيتها تبقى نفس الشيء بحال كيما هذيك الاخرى، اذا حتى هي نفس الشيء غي تبقى ديك ميزون واحد 2 سكوند، من بعد تحيد وغتبقى هم ما غاديش تحيد حتى نقول لها انا تحيد. اذا هادشي بالنسبه لي بونسي. دابا غنمشيو لواحد جوج الظهور، مادام كنهضروا على الظهور، يعني حتى هاد يعني حتى شنو كنسميو هذا الكائن ممكن حنا نبينو ونحيدو الا بغينا. باغ اكزومبل غندير كاشي هي الاولى، يعني باش يتحيد ما بقاش يبان. من بعد غندير عاوتاني مونطخي باش يبان لينا، يعني يمشي ويبان. غنعاود ها هو غيمشي، غنحيدو هاد المنطقي. اذا غندير كاشي باش تبان، من بعد
غندير عاوتاني انا مونطري، نقدر نفصل بيناتهم بالكونترول. باقي غنشوف شنو هو الكونترول. يعني مونطري غنوريك عليه غيبان ليا. اذا مونطري هو يبان وكاشي هو يختفى. هنا باسكيلي سور لو كوستيم 2. يعني هنا كيقول لي مر داك لو كوستيم 2 ولا لو كوستيم 1، بين ليا لو كوستيم 1 ولا كوستيم 2. مثلا دابا حنا دابا كاين في المظهر الاول ديال هذا الكائن، بغينا لو كوستيم 2 اذا غير كنغيرو هو غيعطينا لو كوستيم 2، يعني اللي قلنا كيغير رد يديه ورجليه للور. اذا هذا لو كوستيم. بغيت انا يبان عاوتاني لو كوستيم هذاك الاول، اذا غير كنوريك عليه كنبدلو هنا كندير لو كوستيم هو رجع كما كان. هذا بالنسبه للكوستيم سيفون. يعني ها هو كيبان داك لو كوستيم، كيبان داك لو كوستيم هو هذا اللي عندنا دابا هذا لو كوستيم. يعني من بعد ملي كنوريك كيبان داك لو كوستيم الاخر كوستيم سيفون، كنوريك عاوتاني كيبان الاصلي، كنوريك عاوتاني كيبان لو كوستيم سيفون. اذا هنا كنحكم انا على حساب المشروع اللي بغيت ندير. باسكولي سيغ لاغيغ بلون، هنا كيبقى يغير ليا لاغيغ بلون اللي بغيت. حنا هنا ما درناش بزاف ديال لي زاغيغ بلون، ولكن ممكن دير اغيغ بلون دير اغيغ بلون سيفون. بلاتي نشوفو باش تشوفو الفرق. اذا غنمشيو مثلا غنجيبو بزاف ديال لي زاغيغ بلون غنضيفوهم من البرنامج ديالنا. مثلا غنضيفو هاد لاغيغ بلون هذا الاول، وغنزيدو اغيغ بلون اخر باغ اكزومبل هذا. اذا ها الاول ها الثاني. اذا عندنا بزاف ديال لي زاغيغ بلون دابا اللي ضفنا. اذا اشنو غندير انا؟ غنرجع للبرنامج، وهذا البرنامج هذا شنو غندير فيه انا؟ غنقول داك لاغيغ بلون ابارونس انه يباسكيلي سيغ لاغيغ بلون. انا عطاني بلو سكاي، غنمشي باغ اكزومبل باسكيتبول باش نقول ليه يبينو ليا. شفتو؟ يعني ملي كنغير كيغير ليا داك لاغيغ بلون. ملي كنوريك انا على ديك لو درابو فيغ كيغير ليا لاغيغ بلون. بغيتي يغير لاغيغ بلون الاخر، اذا خصني نبدلو هنا عاوتاني. كندير لاغيغ بلون ديال بلو سكاي وكندير كنوريك راه غادي يغير. اذا انا كنتحكم على حساب لاغيغ بلون. نمشيو نديرو لاغيغ بلون عادي بلو سكاي 2، نمسحو هاد لي زاغيغ بلون باش يبان لينا داكشي اللي بغينا نديرو. نحيدو حتى هذا ونديرو غير البي. دابا غنرجعو لي سكريبت ديالنا غير هنا باش نفهمو شنو هو باسكولي سيغ لاغيغ بلون. غنرجعو للكائن. اذا هذا بالنسبه لاغيغ بلون. دابا غنرجعو للكائن. درنا لا كوستيم، درنا لاغيغ بلون، اجوتي لي في كولور 25. يعني اجوتي لي في كولور. هنا كنعطيو الكولور الا درنا شي كولور مثلا كنعطيو انه يديرو في الرقم 25. ميتي لي في كولور ا0، يعني كيعطي لي في كولور 0. هنا اني لي زيفي غرافيك درت انا لي زيفي، يعني هذا اني لي زيفي غرافيك يعني درتهم وكنعاود نحيدهم الا زدت لي زيفي هادو. هنا اجوتي 10 على طاي، يعني لا طاي ديال الكائن كنزيد ليه 10. شتو؟ يعني كل ما كنوريك عليه راه كتزيد لا طاي ديالو. ميت خاصو 130% على طاي انيسيال. يعني هادي ملي كنديرها كيدير ليه ديك 130% في لا طاي انيسيال ديال هذا. اذا عطاه 130% اصلا كاينه فيه. دابا الا بدلناها راه غادي تغير. الي او بروميير بلون. هنا كيدير البروميير بلون الا كان، الا درنا بزاف ديال لي بلون. هنا ديبلاسي دو ان بلون اغيير، يعني كان درت بزاف ديال لي بلون، يعني تحرك غير بواحد. بغي يتحرك من 1 ل 3 يتحرك من ندير دو بلون اغيير، دو بلون اغيير. بغيت نتحرك من 1 حتى ل 4 كندير دو 3 بلون اغيير. هنا عاوتاني قلت لكم كما قلنا ديال الضم كوستيم نوم دو لاغيير بلون. هادشي الا كنت غنطلب من المتلقي يعطيني شي حاجه من عنده، عاد انا عاد المشروع ديالي يطبقها. اذا غندوزو مثلا دابا لي سون. هنا لي سون كنزيدوهم، كاين بزاف ديال لي سون. هنا اللي عطاونا هو هذا ديال 100 ديال المشنيس.
وكاينين بزاف اذا انت كتضيفهم الا بغيتي. راه شفنا كيفاش كتضيف لو سون. جوي لو سون، حنا سمعنا الصوت ديال المش. جوي لو سون جيسكو بو، يعني هنا جوي لو سون تيسالي، يعني تيسالي هذاك لو سون. اغيتي تو لي سون، يعني الا بغينا نحبسو دوك لي سون اللي درنا يتحبسو. هيا اغيتي تو لي سون، يعني بغيناهم يحبسو. jouer le tambour du 1 pendant 0,25 temps، يعني هنا jouer du tambour يعني يعزف الرنة من رقم واحد لواحد الوقت ديال 0.25، الوقت ديال 0.25. هنا عاوتاني faire une pause pour 0.25، يعني بدا داك لو سون كيخدم قلنا ليه وقف واحد 0.25 ديال الوقت اللي عندنا هنا، يعني الربع ديال الوقت. جوي لا نوت 60 بوندون 0.5 طون، يعني هنا يعزف الرنة 60 رقم 60 بواحد 0.5 ديال لو طون. شوازيغ لانستخيمون نيميرو 1، راه كاينين بزاف ديال لي زانستخيمون، يعني كتزيد انت لانستخيمون اللي بغيتي. اجوتي موان 10 فوليم، يعني نقص الفوليم حتى لموان 10. هنا ميتر لو فوليم او نيفو 100% باش يزيد ليه حتى 100%. هنا عاوتاني كنستعملو على حساب المتلقي يعطينا لو فوليم اللي بغينا. اجوتي 20 او طون، يعني يزيد 20 الصوت. هنا ميتي لو طومبو 20، يعني يزيدها الرنة. هنا ميتي لو طومبو 60 بي بي ام، 60 دقة في الثانية، يعني الرنة يعطيها 60 دقيقة في الثانية بار مينيت، بوم بار مينيت. هنا التومبو ديال الرنة. اذا هنا كنستعملو اي حاجة ممكن هادو كيتسماو ديال الضم. هنا لو ستيلو، لو ستيلو الا بغيت نرسم هادي افاسيتو، الا بغيت نمسح داكشي اللي رسم. استومبي هادي اشنو كيدير؟ كيبقى يطبع راسو. اذا غنديرو هادي، ولكن غنديرو معها واحده اخرى ديال الموفمون باش يبقى يتحرك ويبقى يطبع علينا داكشي اللي يطبع علينا راسو. هاد المش يعني يبقى يتطبع مره اخرى. هادي كنستعملوها مثلا الا بغينا ديك الكره تبان لينا انها كتحرك في مواضيع، بزاف ديال المواضيع، يعني بحال هكذا. اذا ها هو كيبقى يتمشى وكيبقى يطبع علينا هذاك الكائن. الا بغيتو تشوفوا في الكره بلاتي نزيدو نهزو. ها هي الكره، ها هي الكره. اذا هنا غنطبقوا على الكره نفس الشيء. هنا غنديروا ليفينمون لي زابارونس، لا لي موفمون افونسي دو 10، وغنمشيو لي ستيلو استومبيي وغنستعملوها. اذا غنلاحظوا ان الكره وهذاك الاخر حتى هو كيتحرك وكتعطينا الكره مجموعه من المواضيع. بغينا نمسحو داكشي كامل كنديرو افاسيتو، يعني غيمسح لينا داكشي كامل اللي درنا. هنا هادوك اللي كاينين لهيه ممسحهمش، اذا هادوك اللي درنا من بعد قبل نمسحهم. ستيلو اون بوزيسيون ديكريتور، قلت لكم الا بغينا هذا يبقى يكتب لينا، نحيدو هاد كائن ديال الكره. اذا الا بغينا يكتب لينا هذا يبقى يتمشى ويكتب، يبقى يتمشى ويكتب. نحيدو هادي نديرو هادي فاسيتو. دونك بغينا هاد الكائن يتمشى ويكتب، اذا غنزيدو افونسي دو 10 وغنديرو داك الستيلو. غتشوفو انه كيتمشى ويبقى يرسم لينا داكشي اللي بغينا. ها هو اذا كيبقى ما درناش ليه اللون. هنا كيبقى يكتب ويمسح. اذا هنا نقدروا نحيدو هادي، نحيدو ليه هادي كيفاسيتو ونزيدو دابا هادي افونسي دو 10. ولكن هاد لو ستيلو خصنا نديروه هنا باش يبقى يتمشى ويرسم. ها هو كنلاحظوا انه كيتمشى كيبقى يرسم لينا خط. هنا غولوفي دو ستيلو باش نحيدوه. هنا ميتي لا كولور دو ستيلو اورانج الا بغينا نديرو ولا شي لون اخر. اجيتي 10 على كولور دو ستيلو 10 في هذاك ديالو. ميتي لا كولور دو ستيلو ا 0.
هنا اجيتي دي لانتونسيتي دي ستيلو، يعني الشدة ديالو. ميتي لانتونسيتي دو ستيلو ا 50، يعني الا بغينا نديرو الشدة ديال الستيلو في 50. هنا اجوتي ان على طاي دو ستيلو، بغينا نزيدو واحد لا طاي دو ستيلو. ميتي لا طاي دو ستيلو ا واحد، بغينا نديروها في واحد نديروها في واحد. اذا مشاهدينا هادشي اللي شفنا بالنسبة للظهور لي زابارونس، بالنسبة لي صون يعني الاصوات، وبالنسبة لي ستيلو. اذا انتظرونا في فيديو جديد ان شاء الله باش نكملوا الجانب التطبيقي حول برنامج سكراتش. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء. لا تنسونا بزر الاشتراك وزر لايك للفيديو وخاصية الجرس للتوصل بجديد الفيديوهات. شكرا على المشاهدة.